بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له مالكم ربي قبل غفوان شاري جاريتني ويتين مالك الساعة غروا قبار لكن يعزابن للهدور بالي قبل غفوان قاع لغر من العجر باش كنت يقع الازدحام قاع في تيليم صربي ان شاء الله لغر من العجر يعني حمل الميت بالي قبل الجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور لا إله إلا هو الملك العزيز الجبار، له الحمد وحده في الرخاء وعند الاضطرار، لا يحمد على مكروه سواه، وهو يجيب المضطر إذا دعاه، له الأمر وبيده الخير وإليه المصير، وهو الصادق في كتابه العزيز: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. سبحانه له الملك والملكوت وله العزة والجبروت، وهو حي قيوم دائم لا يموت. آمنا به ربا عليما حكيما وإلها قادرا عظيما، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وتوعد الظالمين جهنم وساءت مصيرا، وكان للمظلومين مؤنسا ونصيرا، وطمأنهم بمصير من عتوا وعاثوا في الأرض فسادا كبيرا. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. ثم قال عن جرمهم: وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
وختمها ببيان مصيرهم المشؤوم. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. وأصلي وأسلم على سيد الشاكرين وإمام الصابرين محمد بن عبد الله المنيب الأواه اصطفاه ربه واجتباه، وبرغم مقامه عند ربه فقد ناله صنوف البلاء وتآمر عليه الأعداء، فكان رغم اشتداد الأهوال قدوة للعالمين، اعتصاما بالله بمنتهى اليقين وتوكلا عليه في كل حين. فاللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أيها الجمع الحاشد، في هذا الموكب المهيب سلام عليكم تحفكم به ملائكة السماء وتؤمن على من نرفع من خالص الدعاء، ونحن نودع أحد أبناء أمتنا البررة وأنفسنا إلى الله خاشعة وقلوب الجميع مؤمنة ضارعة تستمطر الرحمات لشهيدنا الزكي في الشهداء وتلح سائلة رب الرحمة والمغفرة والعطاء أن يغمره مع عباده الصالحين والأولياء، كما ندعوه وهو رب العظمة والنقمة والكبرياء أن ينتقم ممن استباح حرمة دمه وطعنه تلك الطعنة النجلاء بعد في هجمة وحشية نكراء استهدفت رجلا أعزل وهو يدافع عن أرضه وعرضه، لم ترع دينا ولا حرمة ولا جوارا، ولم تخش ربا منتقما جبارا، وأنساها حدها الأعمى وعيد القاتل ظلما وعدوانا، وأن يذيقه الجبار من أليم العذاب ألوانا. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. إن هذا لظلم عظيم وجرم تزلزل وله الجبال، وصدق فيه قول رسولنا الكريم: لزوال الدنيا أهون على الله من سفك دم امرئ مسلم بغير حق، وإنها والله فتنة عمياء أصابت وطننا وحولته في زمن قياسي من ملاذ آمن للخائفين إلى سفينة تتقاذفها الأمواج في بحر من الفتن بلغت القلوب فيها الحناجر بسبب شرذمة من الأشرار الأشقياء أرادونا كبش فداء لمآرب دنية وأغراض شيطانية، فانتهكوا الحرمات واستباحوا المحرمات، وكان الحرق والتخريب والترويع والتهديد والقتل والتشريد. فاللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قادر يا قهار. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا منتقم يا جبار. وحسبنا الله ونعم الوكيل. إن المصاب إخوة الإيمان جلل تزلزل له الجبال، وإن الفقيد شاب طيب من خيرة الرجال، وهذه الفتنة نار عمياء عصفت بالبلاد وحيرت العباد وأذهلت العقول، لولا عاصم من الإيمان بقضاء الله الغالب ويقين بعدله وقدرته على كل ظالم وغاصب. فإلى حصن الإيمان ملاذنا وبحبل الله لا بسواه اعتصامنا، فإيماننا بعدل الله واقينا، فهو حافظنا وناصرنا يقينا. ويا فوز من استمسك بحبل الله حين تزلزل القلوب ويختبر أهل الإيمان، فاسترجع وصبر ورضي بالقضاء والقدر، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. أجل إن مصابنا فيك يا عزيزنا الشهيد بالحاج مصاب عظيم، خيمت علينا ظلمات بحر لجي متلاطم الأمواج. إن القلب ليتفطر خشوعا والعين لتفيض دموعا، ولكننا لا نقول إلا ما يرضي ربنا، فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم ثبتنا في محنتنا واعصمنا في خضم هذه الفتن، أن نزل أو نزل أو نضل أو نضل، وآجرنا في مصابنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، واقدر لنا ما فيه خير لنا، وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب يوم القيامة يا حليم يا كريم. ثم إليكم أيها الأحبة بطاقة تعريف وجيزة لشهيدنا الرضي بإذن الله، فهو قبيل بلحاج بن داود بن بلحاج من مواليد غردايا 4 ماي 1974، متزوج وأب لابن و3 بنات، عامل في مجال البناء، أدى خدمته الوطنية بين سنتي 95 و 96، يشهد له عشراء بحسن الخلق والتواضع وحب الخير
والتضحية في سبيل العمل الخيري ونفع عباد الله. عاش بعيدا عن الأضواء وقضى حياته يعمل مجاهدا مغمورا، فرزقه الله الشهادة ومضى بها إلى ربه علما مشهورا. والعبرة بالخواتيم، فاعتبروا أيها الواعون الفضلاء، فاللهم اختم لنا بخواتم الصالحين والشهداء والسعداء. إخواني الأعزاء، لقد جرت سيرة سلفنا الصالح في مثل هذه النوازل أن يؤوبوا إلى الله مستغفرين ويتبرؤوا من هذه المظالم المنكرين. فرددوا معي رحمكم الله أجمعين: ننهى عن المنكر، ننهى عن المنكر، ننهى عن المنكر. ربنا إنا نسألك ضارعين أن ترينا في هؤلاء المعتدين عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز يا ناصر المظلومين، وما لنا سواك ناصر ولا سند ولا معين يا أرحم الراحمين. ولئن بلغ الخطب المدى فلا نملك أن نتجاوز حدودنا ولا أن نقول أو نفعل إلا ما يرضي ربنا. فالسكينة السكينة عباد الله، والحذر الحذر أن يستفزكم نازغ أو داع إلى انتقام فينفلت الزمام ونقع فيما حرم الإسلام من اعتداء أو انتهاك للحرمات، فنكون مع الجاني سواء ونفقد معية الله ونحرم إجابة الدعاء. والمحروم من حرم الثواب ومن دعا فلم يجد الجواب. إن أهم ما نحرص عليه أحبتنا الغيورين المخلصين عبر تاريخ أمتنا الناصع التورع عن سفك الدماء وعن الأموال الحرام، فإن مظالمها وخيمة العواقب ونارها لا تبقي ولا تذر حتى ترمي بأصحابها في سقر والعياذ بالله. إن للشهيد حقه المقرر شرعا وقضاء، ولأوليائه سلطان المتابعة والمطالبة بحقهم كما قرره الله وأكدته القوانين. ولا تدفعنا الحمية أن نفقد الرشد والروية، فإن لنا في كتاب ربنا نورا يهدينا إذا أظلمت المسالك، وفي سيرة نبينا وسلف أئمتنا قدوة ودليلا يحمينا من المهالك. فلا انتقام ولا اعتداء، ولكن مطالبة ومتابعة للمجرمين أن يطبق عليهم عدل الجزاء يتولاه الأولياء. واستذكروا أن جزاء الله لن يفلت أحدا. يقت الروح من تروح، وإن تحصنت بأعالي الجبال فسوف تفضح اليوم أو غدا وتكون عبرة للأجيال. يقيننا أن سوف تجزى كل نفس بما كسبت جزاء موفورا، فاستحضروا وأنتم في هذا الجمع الحاشد موقف الحشر وأهواله وما فيه من الشدائد ووعيد الحق لمن بغى وسعى في الأرض بالظلم والطغيان. فإن حساب الله عسير على كل ما نطق اللسان واكتسب الإنسان، يوم لا تنفع شفاعة ولا معرفة ولا نشان. أجل إن الموت نهاية الأجل، وموعد حق ينتظر كل أحد، ومن لم يمت بالسيف مات بغيره. فاستعدوا قبل أن يبغتكم، ولا تحين رجوع ولا توبة ولا ندم. تلك زبدة الفوائد من شهود هذه الجنائز، ومن وعاها فهو اللبيب الفائز. ولئن تحدث الناس عن ظهور أشراط الساعة فلكل واحد منا ساعته المنتظرة، فهل أعددنا العدة اليوم الرحيل والوقوف بين يدي رب جزيل رحيم شديد العقاب، لنعقد العزم الصادق على التوبة النصوح في أسرع الآجال. ولا يغرنا الشباب ولا الصحة ولا المال، فإن نذير الموت لا يميز بين المراتب ولا يفاضل بين الوجوه، وهذا فقيدنا في ريعان الشباب مثل حي لكل عاقل يوقن بما بعد الموت من خلود في دار النعيم أو عذاب مقيم في الجحيم والعياذ بالله. أيها الملأ الصابر الشاهد، إنكم قلوب ضارعة وألسنة داعية، فالهجوا إلى العلي القدير أن يكلأ شهيدنا برحمته الواسعة، ويخلف على أهله وبراعمه الوادعة عناية ورعاية وحنانا واحتضانا. ولنسعى جميعا في هذا العمل المقدس النبيل حتى يصدق فعلنا قولنا بخير دليل. وإن الرحمة بالثكلى واليتيم مما يمنح صاحبه جوار الحبيب في دار النعيم. وإنا لنرفع إليك أكفنا إلهنا أن تعظم أجرنا في هذا المصاب، وتخلف لأهله وذريته خير العاجل والمآب، وتكفينا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن، وترد علينا كيد الظالمين والكائدين والحاسدين، وتنصرنا على من بغى علينا، وتجعل كيدهم في نحورهم، وتحفظ أوطاننا وشبابنا الغيورين ورجالنا المخلصين، وتجمع كلمتنا على الحق المبين، وتجعل هذا الامتحان كفارة للذنوب
وسببا لنا أن نتوب، وتمنحنا به تطهيرا للقلوب وتوحيدا للصفوف ومراجعة للذات وعودة صادقة إلى رحابك بإخلاص وثبات، وتختم لنا بخواتم الصالحين والصالحات. اللهم فأنعم على فقيدنا برضوانك بجنات ونهر مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. تعزينا جميعا لوالديه وأهله وأولاده وإخوانه وأصهاره والأقربين. وختاما أطمئنكم إخوتنا الأعزاء أن صلاتكم وحضوركم مشاركة كافية في العزاء وتعزية أهل الفقيد، وإنهم يتقبلون منكم ذلك، ولا داعي لإحراجكم بالتعزية الخاصة. جعل الله شهودكم شهادة لفقيدنا عند الله وثقلا في ميزان حسناتنا يوم نلقاه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله من الجميع. لقد ربادي قبل حمل لكم الأوليان ونيتو رباسني الصبر، رباسني وصلنا في ديننا، وصلنا في أمتنا، وصلنا في أعراضنا، وصلنا في كل شيء، وصلنا في كل شيء. حماكم أنتم لا تتوت وأنيبوا إلى ربكم واستغفروه. ندوت ربي سبحانه وتعالى. آن الأوان نرجع إلى رب العالمين، وهو الكافي، وهو اللطيف، وهو القهار، وهو الجبار إلى غير ذلك. لذلك ربي الأولياء اللي تحمل لكم أن توصل. بارك الله في الجميع. حماكم وكل إن شاء الله لكم دي مسيرين، وكل لكم حماكم دي عزاب، وكل حماكم لكم تشفن، وكل لكم تظلم، وكل لكم تلقيم الخطر، وكل لكم تنهيم المنكر. حماكم ربي يقبل، وكل لكم تعزين ربي يقبل. حماكم المرضى نتشب يعزاب نتنين انتظر ما كتشمرني عزاب نتنين الشاهد. ثم بعد ذلك نجرب يقبل المجال بهدوء إلى الحرم تحمى كالرزق. ثم بعد ذلك حمى لكم وغندفن إلا مكلف فيها سلوليان ومن نيتو حمى كل تحدثني تحيزي ولا تحدثني تهيوبس ربي يقبل الرزق. ثم كذلك تعزية ماشي تقدم الأستاذ الشيخ فاضل بارك الله فيه. حماكم تعزية لجماعة ربي يقبل تحرج ولا تحت. الدقة حماكم نعاود نوكد في مثل هذه المناسبة نغير المنكر. حمى لكم غير المنكر لا نولى نيتو لا من قبل. حمى لكم هذا زو حماك من نيتو سيسبح إن شاء الله. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. سبحان الله العظيم الذي يحيي ويحيي دائما لا يموت بيده الخير كله وهو على كل شيء قدير. لا اله الا هو الحي وذو الجلال والاكرام. سبحان الله العظيم الذي يحيي ويحيي دائما لا يموت بيده الخير كله وهو على كل شيء قدير. لا اله الا هو الحي وذو الجلال والاكرام. سبحان الله العظيم الذي يحيي ويحيي دائما لا يموت بيده الخير كله وهو على كل شيء قدير. لا اله الا هو الحي وذو الجلال والاكرام. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم والا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مبارك معصوم. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا معاشر المسلمين شقيقا انا لله وانا اليه راجعون. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم يا رب. اللهم اجعلنا من الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بايمانهم تجري من تحتهم النهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم
ذكرهم غافلون حق الحق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لسه زيدوا زيزان اكتب الغشيم قدامك أحسن بلا مين لكن كده ليه سيكون سباح مخشم مرة اثنين من نظري سوسان تجلس من بيبي زنت وسوف خمسين لا سوف خمسين بالجاد 12 ونص 12 ونص سوف خمسين نظري سوف متمدرسي تحكي غاش نظري عسل لا لا عشت فندون زنت وات وتنظري سوف خمسين بدرات والله بريدة تشري ناس باش الناس يزبطوا لهم لا لا بوليس كوميسارية سنترال نتا نشرينا كنا
سواد والله يتم يسجل الوطن قسما ها صاي تفضل انا المنكر اغلب تجاوب ايوه